مرحبا يا روح. يعني سأقوم بنشر حسابات. نعم، بيض الله وجهك، شكرا لك طال عمرك. المحامي الاستاذ مجاهد الضبعان 5000 ريال يقدم، شكرا لك طال عمرك، الله يرفع قدرك. و مرحبا والله، مرحبا يا ابو علوش، سعيد جدا اني قابلتك. توقعت اني ما عاد اشوفك خلاص. لا لا ابد، موجود وزي ما قلت لك استاذي ومدربي في الاعلام وخدمتي كذلك. الله يطول وانت اعلامي مميز يا سعود، وفرحت لك بعد الحفل ان شاء الله باذن الله. بعد حفل ابو سمرة نحضر حفل توثيقك ان شاء الله. ان شاء الله وتوفيقك ان شاء الله. ان شاء الله، اللهم امين. الله يجزاك خير. مميز يبهر الجميع. الفائز بالمركز الأول على مستوى الوطن العربي لإلقاء والمجمع التلفزيون السعودي ومقدمة وحاكم إدارة الدولة وإعلامية صغيرة، والفائز بلقب أفضل حول العالم لعام 2024 وسفيرة جمعية خيركم، وأتمنى أن أكون من لهذه الأمة. ودي أقول كلمة. مرحبا الله، حياك الله. الله يحفظك. يا مرحبا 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 يا اخي، ليش ما تصور صاحب الصوت العذب؟ اهلا وسهلا الاعلامي الجميل. والله انا اللي راجع من بعد كلنا مكملين بس خليك ماسك ذا لا تقفله. لا يعني وسخ، يعني انا لا كيف؟ طيب كيف الحال؟ زان وجهك كيف الحال؟ طيب يسرك الحال، عساك طيب، ربك طيب، مش عساك وش حالك؟ والله بخير والله العظيم. معنا بعد حفل المسجد ان شاء الله. لا استراحتنا نروح استراحتنا اللي بالطيري والارماح. لا ليه؟ ما يدري يا رجال، ورا ارماح. طيب عشان كيف انا قلت لهم كيف عاد يا جماعة. يا مرحبا والله وسهلا بالقامه الاعلامية، قدوة بالبلوكات وكل شيء اسويه يا حبيبي. الله يطول عمرك، التوفيق المبارك. اللهم امين. ترى من سار على الطريق وصل، استمر قد ما تقدر، والله يوفقك، وان شاء الله ان نتنافس. نتنافس. لا لا لا، الله يطول عمرك، يعني والله ما الله يوفقك الوجه. يا مرحبا يا مرحبا والله وسهلا، اطلق من قبلت اليوم. مرحبا والله وسهلا، فيصل بن عمان، حياك الله يا صاحب النواميس. احنا معجلين بعد طالع. الله يطول عمرك. كيف الحال طال عمرك؟ شو جدول اليوم يا فيصل؟ جيب الشاص والشاص تقطع. يا سلام، بيض الله وجهك. ابدا لا تقول تحروا. احنا يقول على ما الله يطول عمرك، والله ما بقصر. لا واضح، ارحب يا سيدي. العن اذنه. مساك الله بالخير. مساك الله بالنور، مرحبا. تستاهل ابو سمرة، مبسوط ان قابلناكم، ان شاء الله قريبا في استراحتنا. معنا انتم اليوم ولا؟ بس معكم، ماشي معك. قوموا قوموا. شوف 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 المخرج اباضه، حياك الله. كيف الحال طال عمرك؟ عساك طيب؟ خير ابشر. والله اني سعيد جدا اني قابلتك، وانت يعني مخرج ما شاء الله عليك. انا والله ما كنت اتوقع اني راح اقابلك، توقعت اخر مرة القناة وخلاص. الحمد لله، اللهم لك الحمد. يعني شخص كسبت محبتنا، وصدق انت لك يعني فارق في الحضور وفارق في الجمهور. الله يطول مع انك كنت شوي كذا حساس والكل واحدة تزعلك. ايوه بس الحمد لله طلع قلبه كبير. الله يطول عمرك، شكرا لك. شوف رافع رجلي لا انت اطلع لي. يا يا مرحبا والله ومسخره، اقسم بالله يا جماعة اني انشغلت في التصوير، اخذت لقاء يمكن مع 6 أو 7 اشخاص واني ما لحقت اني اصور كل شيء، واعذروني والعذر الله انتم خير من يعوض، الله يبيض وجهكم. مرحبا ومسهلا، اليوم شرفني اخوي سعود علوش. اهلا وسهلا. الله يحييك، يا مرحبا، شرفتنا بسمعنا. الله يسعدك. والله الصراحة اسمك لايق على وجهك واجد يعني كذا. شوف ترى بس تعطف جوي. لا. يا مرحبا، اقسم بالله افضل من قابلت اليوم بدون كذب اعلامي، يعني ما بكذب. قاعد تخصها سم تصورني. مرحبا. انا شفت مقدمه جميلة، فما توقعت انها انا توقعت واحد ثاني. على الفارق لازم الله يطول جميل، وكل اللي يتقدمه جميل. اي والله وجه جميل واسلوب جميل وجوال جميل، جوال خفيف والله. يطول عمرك جاني ما بقولك. الله يطول عمرك. الله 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 يرضاه الله. يا مرحبا. الله يعافيك. ارحب دقيقة بالله حبيبي، وجهنا صار اسود. مرحبا ومسهلا. مرحبا ومسهلا، حياك الله. الله يطول عمرك. لي الشرف الان اقف. والله اني مبسوط اني بطلع من سنابك بيتي. اي والله. هذه وشو؟ اصوركم؟ سعود وقف وقف تحرك، وقف تحرك، وقف. جربوع اصبر، وقف. الله والله تصنع صورة كذا. اثبت اثبت اثبت، القطوها يا جماعة، القطوها والله حلوة. انت ايش تبغى تسوي؟ اثبت العخيركم ما ازينكم يا جماعة. روحك الله والله لا خلي مقطعك. دبر روحك. يلا. شيء يوه اوه ايوه ايه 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 تقوى ايه ايه ليه ليه يا ابو ظافر؟ ايه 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 نايف ايه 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 وين عقالك؟ عقالك عزيز اوف ايش فيه؟ وين؟ ليش؟ الله الله شو سويت فيه هون قبل شوي؟ ايش سويت؟ قول ما شاء الله. ما شاء الله. طيب انت شفت النجوم؟ لا. طيب قول ما شاء الله. لا تكفى لا تكفى لا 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 خلاص خير يا رجال، خير خير. القهوة القهوة الشاي الشاي ولد. ايه انت بتشيل الناس كلهم خلاص، بتشيل الناس كلهم انت ولا انكب على الشاي، انكب على الشاي، الشاي انكب عليه شاي. والله اني بغيت اجي ادفكم الاثنين والله. عشان حركات غبية تتركون. نايف نايف شغلك، نايف شغلك. الله يخسر الله يخسر الله يخسر ما اخسر. شابور هو لوش تغطى بالحليب انت. مرحبا والله ومسهلا، حياكم الله. طبعا الان يقف بجانبي الايمن صاحب الحنجرة الذهبية، صاحب شيله لا تبتعد يا حبيبي انا اكره الابتعاد. وش هو صح؟ خلاص عادي. مرحبا الله يحييك. تدري شو زين اني اعرفه؟ ابن مغيث. انا اسف والله، انا اسف، انا اسف، بس حبالي وانا ان شاء الله اني رفيجك وان شاء الله طيب. طول عمرك. يا مرحبا ومسهلا، حياك الله. انت شو تصور بالمايل امي انت شو عشان ندخل كل مكان. الله يطول عمرك. هلا والله العظيم انك يا اخي انا اضيع بالك وانا الله يطول عمرك. اعتبر كيف تقدر تبي غمازه واحدة؟ انا عندي واحدة ما تضر على الشدايد، فهمت الامور ما ادري كذا. اذا عصبت يعني خلاص انا اسف، انا اسف. مرحبا والله يا ابو علوش. صراحة محبينا والغلا ما فيها مدحينا، ارجع ارجع والفرح حينا يوم تاتي لي مراسينا. اتوقع هذه الاغنية اللي انا كنت اقصدها، اتوقع هذه الحب يا زينة يا يجيني يا ناجينا. زايد، هذه الشيء اللي انا كنت قاعد اقول، هذه حقتك صح؟ ايوه انت كنت بتبتعد. انا اسف يا جماعة، اقصد هذه الشيء. مرحبا لي خويا محمد، جاتني هديه وطول الطريق وانا قاعد افكر وش تستاهل يا سعود، تستاهل الطيب، الله يطول عمرك. تستاهل. هنا مكتوب سالم جديع، هنا مكتوب سعود بن علوش، هنا مكتوب سعود بن علوش. محمد افتح ال box، دقيقة افتح ال box. الله الله الله، كان الله الله الى المجمل. الف مبروك توثيق حسابك جاكو 12000 مقدما، شاهدين لك ولا عليك يا رب، الله يطول اعماركم يا رجال. انت تشكر. وهذه سلوم قوي لا يشتري، بيض الله. ترى ما اقصد شيء، ها بكيفكم تبون ولا لا؟ الله يعزكم. واي كندا، الله يسعدك يا من غاده ورحمة، الله يسعدكم ويطول اعماركم جميعا. والله إن كنا شياطين في اليوم. آية الكرسي، اقرأوا يا اخواني، والله العظيم ما هو عشاني في القناة دائما اقولها، هذا قلت انا هذا الحين ما هو داخل القناة. طيب ايش فيك تنصح للتضحية؟ يا اخوي شفت الكاميرات اخوتي. الله يجزاك. آية الكرسي، اقرأوا. والله يساق على جهاز الفرش. هنا سيف، عبد الواحد، ريان، عبد الله، سالم جديع، طرباع على كبر. هنا لا باقي الشباب برا. اللي قبل شوي ابو فيد، محمد مساعد، هنا ابراهيم نايم الحارة. من الفار اللي في المطبخ؟ اوه ليه ما في نوم؟ ليه ما في نوم؟ الحين؟ ما في نوم الحين، الساعة 9. ما في. الساعة 10 سوي. هذا جو من الحين ما شاء الله تبارك الله. يلا في المجلس فاتحين بث، هي ما تقول فاتحين بث، مستمتعين بالاجواء الجميلة. الله الله. سن صاحب المركز الأول والحاصل على المليون. يا سلام أبو ثقل، أحلام سعيدة. سن سنننن سن سنننن سنننن. كأنه شهيد. ايش فيك انك حرية بحر؟ اجتماع رادار يا جماعة، ايش فيكم؟ تستنون الويتر يعني يجيب لكم الطلبات الاكل خلاص. استناك تنام. امزح خلاص. اسف. الله يحفظك. شكرا. عمتني الشمس. كنت احس مشغل فلاش في النهار. ليش انا صاير كذا؟ يا مرحبا، حياكم الله، صباح الخير، عساكم طيبين بشنو صحتكم. طبعا يا جماعة في حسابي التيك توك نزلت مقطعين، مقطع الحفل ابو سمرة الله يوفقه المقابلة اللي مع المشاهير، ومقطع ثاني نزلته اللي هو حق الحلقة التشويقيه اللي مع فلاح، المقابلة اللي اخذتها معه قبل امس. نزلت سووا فيديو تشويقي او برومو، بنزل لكم الان هنا، وعلموني نسبه حماسكم، بحط حق التصويت، علموني نسبه حماسكم. هذا واحد. اثنين، المقطع راح يمكن انزله او خميس او الجمعة، مع الحماس مع الفضول راح يكون مرة جامد. الى اللقاء. الناس ما تعطيهم فوق حقهم. انا قال السؤال هذا او تحت رد هذا السؤال، لكن انا كشخصيا دفعت انا فلوس من نفسي انا يا فلاح؟ لا. الناس ما تعطيهم فوق حق. ارحبوا، مرحبا، اللهم وسهلا. طبعا من زمان قايم بس ما صورت. مرحبا. مرحبا، الله يحييك. مرحبا ومسهلا، طول عمرك. معنا الزحجاجي على الله، على الحب، حياك الله، وجهك طال عمرك، الله يطول عمرك. وش بسعادك؟ وش بسعادك ابو؟ وش بسعادك؟ وش بسعادك؟ ايش فيك انت؟ عبد الله، ايش مشكلتك؟ ايش؟ 3:30 هذا السناب، سناب شات. العبوا. ايش فيك تعبان؟ اتو جاي من المستشفى. ها سمير سمكارة. مقلي. هالعوايد يا ابن عواد، يا سلام. ارحب ابو علمان، تبقى كيف الاجواء معك الان؟ عالمية. ارحبوا. فالح ما ادري ايش السالفة، مستحي ما ادري ايش يسوي، ولا يحب يلعب. عاش عاش. هلا بطيح بطيح. هلا هلا، تراك بتطيح. احنا ما نطيح. ما اطيح ما اطيح ما اطيح. بسم الله. طول يا ابو علبان. علبان؟ حلو. ارحب. لا تضغط brake تكفى. ما انا بلاعب ما فيه. شوف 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 زين زين عاد بالعاد لعب. هلا. اقول اطيح اطيح. هلا هلا. تراك بتطيح. احنا ما نطيح. ما اطيح ما اطيح ما اطيح. بسم الله. طول يا ابو علبان. علبان؟ حلو. ارحب. لا تضغط brake تكفى. ما انا بلاعب ما فيه. شوف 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 زين زين عاد بالعاد لعب. هلا. اقول اطيح اطيح. هلا هلا. تراك بتطيح. احنا ما نطيح. ما اطيح ما اطيح ما اطيح. بسم الله. طول يا ابو علبان. علبان؟ ارحبوا. طالعين احنا كاشتين مع الشباب، ولا ادري احنا وين راح تكون الوجهة والقعده. ترقبوا التغطية الجميلة. اذا اذا وما ردينا ادري ان انقلبنا. ايوه بالضبط. مع السلامة. ارحبوا. طالعين. ابو كلا ابو كلا. بسم الله. دوروا المكان الشين يا جماعة. اها انتبه. اها اخوي شوي ابن ابوي. يا رجال يا رجال زينها زينها. هلا هلا. صور واستانس، ما هو باخراج ودنيا. هلا محمد بن الشاهي. يا سلام. نعم. واللي سايق عجله يا طويل العمر يصور معي قدامه. نعم حبيبي اشكرك على وانا اتاك اصور لكم والله الله. عيش حياتك بس والله. ارحبوا. بناخذ الحين فقره اسالني. اختار واحد من الشباب الموجودين معي واعطوني الاسئلة، ابي 5 اسئلة ولا 10 اسئلة. نسال الان ونمنتج المقطع وننزل لكم ان شاء الله مو الخميس ذا، الخميس الفجر. انا خرب. عندك شو اسمه؟ سعود عشانك صورت ما راح اردها بخاطرك. تسلم. موهبة تستحق مو الدفن. تستحق. ايش كاتب؟